أهلا وسهلا بكم إلى قناة Programming for Everyone. إذا ذاكرين بالفيديو اللي قبل الماضي أخدنا عن الأريز. إذا مش حاضرين الأريز روحوا احضروه هلا، عشان بهيدا الفيديو بدنا نعمل exercises. أولا بدنا create a new project, console application, go C++, X, R, exercise array, next, OK. ننطر يعمل لود. يلا يعمل لود. اوكي فتح. هلا اول اكسرسايز بدنا نعمله انه نحن نملي الاري وهو يرجع يطبعنا اياهم. سهلة، بنقول له in n equal عفوا خلص هلا بس هيك نحن بدنا نعبيه. بنقول له for ازاي يعني كمان ما بتعرف شي الفور، كمان روحوا احضروا بالفور كلهم رح يكونوا فوق. هلا روح احضروا for I equal 0 I أصغر من 10 و I بلس هم نقول له CN I. هلا هون بس بنعبيهم. هلا فرجيكم اللي حاضرين الأريز ما رح يفهموا شي. اسمعوا مني وروحوا احضروه إذا مش حاضرين. يلا debug and run. شو مين في عندي خطأ؟ شو الخطأ يا أستاذ؟ شو الخطأ؟ يوه نسينا نمبرز، يعني نمبرز اختصار نسميه اسم. نعم هلا لحظة. يس شو بيه فور اي ايكوال وين اليوم انت بعد عندك شي نامز. هلا الله اكبر بصير معك انت. طيب هلا ما تقلي عندي اخطاء. واخيرا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 خلص. طيب هلا بدنا يطبع لنا اياهم. سهولة نعمل copy paste لورا. نقول له هون هلا بدل ما يعمل CN شو بده يعمل layout. أحسنتم layout بالمناسبة هاي ال end ال معناتها يعني ننزل سطر. إذا عملنا ال end ال بحطوا عليهم في بعض. لقيت نجربه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 ممتاز. منيح. طيب نحن نفترض بدنا يطبع لنا إياهم بالمقلوب، يعني نحن حطينا من الواحد للعشرة ومن العشرة لواحد، أو نفس الشي نفس الشي. شو بنعمل؟ هون بنحط بدل 0 10. هلا بنجرب
وهون لازم I أكبر من 0 أو هيك شي. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. نجرب equal. اوكي 1 2 3 4 بعتقد عن خطأ 5 6 7 8 9 10. الله أكبر، روق علينا، روق ما طلبنا منك كل هالشي. I minus نحن عم ننزل من العشرة للصفر، مش إلا بيضل نكفي إلى ما النهاية. نجرب هلا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. لا ليه طبعتها مرتين؟ لا بلا، ليه طبعتها مرتين يا أستاذ؟ ليش طبعا مرتين؟ هلا بنشوف المشكلة، بس المهم طبعا بالمقلوب. هلا بدنا نكتشف المشكلة. دخل يساوي، لحظة قلت لي هاي 9 آخر تجربة، هاي يساوي بلا، لحظة يلا مش كان لازم نحط 9، معلش كان لازم انتبه. هون بلشنا من الصفر وهون انتهينا على 9. هون بلشنا من 9 لازم ننتهي عند الصفر. عجبكم؟ المهم خلصنا تاني اكسرسايز أخذنا فيه امتياز. آخر اكسرسايز هو إنه آخر اكسرسايز إنه بده يطبع لنا أرقام، بس الأرقام تحت 10 بده يطبع لي إياهم كمان سخيفة. خلوا هاي فور مثل ما هي بنقله لا هاي بنقله لحظة if هاي أصغر أصغر من 10 control S control V debug. هلا بالكونسول نعمل 1 13 55 60 2 77 72 5 33 8. وين طبعتلي كل الأرقام يا أستاذي مهذب. طبعلي كل الأرقام ليه؟ طيب هلا بدي control copy control paste. نجرب 1 2 3 4. طبعتلي كل الأرقام يا أستاذ، أنا ما بدي أطبعلها إلا اللي أصغر من 10. معك مشكلة؟ معك هو فور ما عم يلاقي إنه أصغر من، في وحدة أصغر من 10 بيطبعلي إياهم كلهم حضرة الأستاذ المهندم. أي يلا يعيننا على هالحظ نحنا. يا طلعنا عم نقارن هاي. أخ منقله نمز
لا من الواي، الله يعيننا الله يعيننا. لا هاي نكمل بنقول له إذا النمز هو نحن عم نعرف إنه عبيناهم قبل بمرة. الآي يعني مثلا 2، خلينا نبلش عشان ما تفهموا علي. 1 2 3 4 88 5 93 22 28 21 54. تبالي 1 2 3 4 5. طيب هات لنشوف. بلش وعبينا يعني الواحد ما تنسى إنه زيرو، نحن بنبلش من الزيرو. والواحد فتنا على الإف، نحن عبينا وخلصنا فتنا على الإف. شاف النمز آي، هون الآي زيرو، فكر فتش بالوان. مين طلع الزيرو؟ الوان. شاف هون إذا أصغر من 10، إيه أصغر من 10 فحط وبهيدا وبس. ضل يكرر العملية لما يلاقي شيء أصغر من 10 بتخلص. خلص فيديونا اليوم عملنا فيه exercise. ما تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا الجرس ليوصلكم أشياء كتير مثل هاي كتير، مش عم بحكي مزح. وتنسوا الحلقة الماضية شو قلتلكم، ها؟ إلى اللقاء.